السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. هنا رجعت لكم اليوم بفيديو جديد اللي هو طريقة التسجيل في التكوين المهني بحال اللي كتشوفوا معايا، اللي رجع تسجيل اونلاين بسبب الظروف ديال الحجر الصحي اللي كنعيشوها. وبطبيعه الحال هاد التسجيل هذا غير كافي، اللي من بعد ما كتشبر البكالوريا ديالك او الشهاده ديال نيفو باك اللي كتجيبها من المؤسسه اللي كنتي كتقرا فيها على حسب المستوى اللي باغي تسجل فيه، واش تكنيسيان او لا تكنيسيان سبيسياليزي. من بعد كتشوف الوثائق اللي كيطلبوا لك وكتوجدهم وكتوجه للمركز ديال التكوين المهني اللي باغي تكمل فيه قرايه ديالك باش تكونفيرمي وتكمل تسجيل الدوسي ديالك. بحال اللي كتشوفوا معنا دخلنا الموقع ديال اوف بي بي تي اللي انا غنخلي لكم اللين ديالو تحت في الصندوق ديال الوصف. كتشوفوا معايا هنايا غنعملو اول حاجه غنكليكيو على لانسكريبسيون اللي هي هذه. كطلعنا هاد لاباج هادي اللي هي بروميير ايتاب. هنا عندنا 4 ليتاب. هادي بروميير ايتاب اللي فيها سي ان اي نيميرو ديال لا كارت ناسيونال، سي ان او ولا كود ديال المسار اللي كيكون ديجا عندنا عطاوها في المؤسسه ديالنا اللي كنقراو، ولا ما عندكش ملي كتجيب بولتان ديالك كيكون ديجا مكتوب فيها. سينو ما عندكشي كتمشي تعمل دوموند ديالو في اخر مؤسسه قريتي فيها. دات دو نيسونس لا دات اللي تخلقت فيه وناسيوناليتي. نعمر لي زانفورماسيون ديالنا. سي ان او ولا كود ديال المسار ديجا عندي مسجلين انا هنايا. دات دو نيسونس اللي تخلقت فيه، ونعملو ايتاب ناسيوناليتي طبعا ماروكان. غنعملو ايتاب سويفونت كونيكسيون. من بعد ملي كنعملو سويفونت كطلعنا هاد ليطاب الثانيه اللي هي مقسومه دو بارتي. بارتي الاولانيه فيها لي زانفورماسيون على البكالوريا اللي قريتي اللي كتقرا ولا غتقرا فيها، وبارتي الثانيه عندها بالعلاقه لي برونش اللي باغي تقرا فيهم مور البكالوريا. نشوفوا اول حاجه نيفو سكولاريتي على حساب من نيفو تينا. حنايا اون كور دو بريباراسيون دو باك. لا كنتي ديجا جبرتي بكالوريا كتعمل بكالوريا، عندك دوزيام اني باك يعني نيفو كتعمل دوزيام اني بكالوريا. ديجا عندك شي دبلوم قريتيه ولا شي حاجه، المهم على حساب نيفو ديال القرايه ديالك. حنايا اون كور دو بريباراسيون دو باك. كاتيجوري من بكالوريا عندك من باك كونيكسيون. قلنا كاتيجوري على حساب سبيسياليتي ديال الباك ديالك. واش سيونتيفيك ولا ليتر ولا حنا سيونتيفيك. شمن برونش البكالوريا ديالك كونيكسيون. البرونش هو اما سيونس دو لا في تير، سيونس فيزي شيمي، سيونس مات اكسيتيرا. حنا نعملو لا في الى تير. لا في شمين في ماشي الفي اللي قريتي فيها بكالوريا، الفي اللي خصك تقرا فيها، الفي اللي فيها المؤسسه ديال اوف بي بي تي اللي باغي تقرا فيها. نعملو حنايا طونجي. وش من ايتابليسمون كتختار على حساب البرونش اللي باغي تقرا فيه نتينا، ولا حساب دابا مثلا هادي تكستيل ديال خياطه بنو مرحله جيستيون، كوميرس، فينانس اكسيتيرا. على حساب نتيك داكشي ديال لانفورماتيك، ترونسبور داكشي ديال لوجيستيك وداكشي. انا نختاركم بنو مرحل حيت عارفه شويه ديال لي برونش اللي فيها.
نتوما كتختاروا على حسب السبيسياليتي اللي خصكم تقراو. كندوزو لي زيتاب الثانيين اللي عندك هنايا. ستاتيو، واش الدبلوم ولا كاليفيونت. دبلوم. كونيكسيون. نيفو دو فورماسيون، واش تكنيسيان سبيسياليزي، يعني عندك بكالوريا تقرا تكنيسيان سبيسياليزي ولا تكنيسيان بنيفو باك ولا كاليفيكاسيون متسعه. انا من حنا تكنيسيان سبيسياليزي. بروميير شوا نختارو واش تكنيسيان سبيسياليزي اون كوميرس، واش تكنيسيان سبيسياليزي ديال سكرتاريا ولا ديال فينانس اي كونطابيليتي ولا جيستيون دو زونتربريز، على حسب الميوله اللي خصكم نتوما تقراو ليله اللي عندكم رغبه تقراوها. كتختار 3 شوا عندك هنايا كتختار، يعني هما كيبقاو يختاروا على حسب لي نوت وعلى حسب داكشي ديالو. نشوفوا بروميير شوا جيستيون دو زونتربريز، دوزيام شوا نعملو فينانس، تروازيام شوا نعملو كوميرس. هادو هما لي 4 بانوا لي انا 4 برونش اللي تقدر تقراهم بكالوريا في هاد الانستيتو هادي. من بعد كنعملو لي طاب سويفونت. ليطاب الثالثه اللي هي متعلقه بلي زانفورماسيون بيرسونيل ديالك، ليو دو نيسونس، الاسم، الاصل، اسم الاب ديال الام، لادريس. وفي هذا الاتجاه هذا كاينين بالعربيه، يعني نكتبوهم بالعربيه وفرنسي. نعم لي زانفورماسيون ونرجع لكم. من بعد ما عملنا لي زانفورماسيون ديالنا كنعملو ايطاب سويفونت. من بعد ما كنعملو ايطاب سويفونت كيطلع لنا هاد ليطاب هادي اللي خصنا نخطروا واحد الكيسيون ونعملو الريبونس عليه، باش مثلا اذا نسيتي المود باس ولا شي حاجه كتقدر تفكر. اوكي votre vie de naissance الى طنجة. ونعملو اوكي نوت، نعملو فيتشر هادي ونعملو فاليدي. من بعد ما كتمي سويفون كطلع لك هاد الباج هادي اللي صافي ديجا انك تسجلتي وكلشي، اسمك، لونغين ديالك والمودو باس باش كتدخل بهم، وكتقدر تبدل المودو باس ديالك. طبعا هذا غير باغازار. كتدخل وكترجع تسجل في لي برونش اخرين اللي خصك نتينا على حسب الصراحات ديالك. كاين ديال تكنيسيان، المهم كتقدر تسجل في لي برونش اللي بغيتي. وهادو هما لي دوني اللي كتديهم معاك باش كتكونفيرمي الدوسي ديالك. انا غنكتب لكم تحت في صندوق الوصف. وبهذا كنكون انتهينا بالفيديو ديالنا، وكنشكركم وكنتمنى يسمعكم ربي خبر الخير على البكالوريا، وكنتمنى تستافدوا من الفيديوهات ديالي وبالدعم، وكنتمنى تدعموني باللايك وكومونتير وجيم وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا، نتلاقاو في فيديو جديد.